في المنعرج الايسر هنا بالمركب الرياضي محمد الخامس بالدار البيضاء، بالدار البيضاء. اذا الاحد الماضي كان الديربي البيضاوي بين الغريمين فريقي الرجاء والوداد، المقابلة اللي كتحظى بمتابعة غفيره ماشي غير من عند البيضاويين فقط، بل من عند جميع الشغوفين بكرة القدم من مختلف ربوع المملكة. في كازابلانكا من كل المعاقل الأسطورية للفريقين جاء الجمهور الرياضي ليكون في الموعد. مدينة تارودانت ما كانش استثناء، هذا الشيء اللي لمساتو أسارة 24 من خلال جولة قامت بها بمجموعة من المقاهي الرودانية أثناء إجراء المقابلة. الشيء اللي خلى السؤال المطروح هذه المرة هو علاش كرة القدم بالمدينة والفرق المحلية ما كتحظاش بنفس الاهتمام ونفس المتابعة. بقاو معنا. فاش بغيت تفرجوا فرقه كاينه في ال première هوات اصاحبي، شحال من ويلاه طلعت كانت واش première هوات نيت ولا deuxième هوات واقيلا ولا première والله ما عرفت. المهم من نهار تنعقل اتحاد تارودانت ديما في القاع، ما عمرها كتجي تزيد لقدام، حتى بعض المرات كاع تتنافس على الصعود، وفي الاخير على ما تيقولوا ما بغيتش انت مشي واحد تيقول لك تيبيعوا وهذا وهذا، ما شكون هذا هو هادشي اللي خرج على الكره في المدينة. فرصة مناسبة انني كنوجه واحد الرسالة للمسؤولين على الكره في مدينة تارودانت وعلى الناس اللي مسؤولين على فريق اتحاد تارودانت حتى هو، انهم يزيدوا يبذلوا واحد المجهود حتى هو اكثر. حتى حنا مادام بينا في تارودانت تكون عندنا شي فرقه في ال deuxième ولا première série نبقاو نشوفوها في التلفازه ونبقاو نشجعوها وتكون كمتنفس، نبقاو حتى حنا نتشوها عائلتنا لحد ونتابعوا كرة القدم. والمستوى ديال كرة القدم في تارودانت متدني جدا، وكل ماشي دوك البنات اللي هازين راسنا ما نتهزوا، وكل ماشي امجاد تارودانت اللي مبينين شي شوية البلاد بعدا مزيان، البلاد لا اله الا الله، لا مشات الكره مع ايامها. هي دابا الديربي كيمثل بديل. الديربي بحال هكاك بالنسبة للشباب الروداني هو بديل، لان ما كاينه فرقه في المدينة تيضطر انه يشجع الرجاء والوداد وهذا ويتعصب لهم. واحد الديربي هو العرس الكروي، هو يعني اللي فيه كتكون فيه الفرجة في البطولة كاملة، وكتكون فيه واحد المقابلة بين الجمهور تاع الرجاء والوداد كيتنافسوا في التيفوات، وكذلك كيتنافسوا في ارضية الملعب، وكيكون مزيان الا بغينا نتفرجوا فيه. وبالنسبة للكرة المحلية كاين شي متابعه شي حاجة؟ الكره المحلية لا والو كاع. لا والو كاع. علاش انا غادي نبرز راسي وغادي نضيع من عمري واحد ساعة ونص ديال الخوا الخاوي، ما كاينه لا كره لا مستوى لا اسلوب، حتى الجمهور اللي كنا كنبغينا زعما فيه شي خير وكان مرة كيتحفنا دوك اللواحات ديالو سميتو ديالو. دابا انت كتشوف الشغل، يعني ما غاديش انا نمشي ندخل ال terrain ولا هذا، مع كامل الاحترام لدوك الناس اللي تحضروا، هذا هو الراي ديالي. يقدروا يزعموا الشباب باش يرجعوا لل terrain. كي كنا في الاول كنا تنمشيو لل terrain كنتفرجوا الحد وكل شيء، اما دابا راه كتقول نمشي لل terrain شتو كل شيء بنادم غادي لل terrain بحال غادي بغا يجاهد، تقدر ترجع تقدر ما ترجع، ولا مولا وليدات بغا يمشي يجاهد في ال terrain يمشي يتقاتل تمايا، راه دوك لا ما كتشوف اخويا البلاد اللي هي بلاد تارودانت مدينة تارودانت، انت كتشوف الدراري مبليين وكيلعبوا الكره وهذا، ما عندنا لا تيرانات لا والو، انت كتشوف عندنا حنا المطورات والجرادي وهذا الشيء هو اللي كاين، الدراري مساكن كيلعبوا الكره وما كاينش فين يلعبوا الكره. عرفنا يا الرجاء والوداد، كتكون يا رجاء ولا ودادي، وفي من الصغر كتبقى تكون انت غادي ورجاوي، كتبقى واحد الساعة الى رجاويه كتبقى عادي والرجاء صافي والرجاء. الفرق المحلية ما مقنعاش؟ الفرق المحلية لا. الاغلبية البراني تيجيبوا واحد البراني تيعدوا واحد القدر ديال الفلوس، وكل دخلوا ولاد البلاد وحدهم نص داكشي اللي تيعدوا لهذاك البراني هو يقدم احسن من هذاك، وهذاك عنده غير على البلاد ماشي بحال واحد البراني. كل l'ambiance الوداديين الرجاويين تيتشادوا بيناتهم، هذا المهم الجو زوين، بنادم تيضحك تينشط. الاتحاد حتى المنتخب ديال الاتحاد ديال مدينة تارودانت حتى هو راه ما عنده الجمهور ما عنده والو، راه ماشي لعب، يعني الجمهور هو اللي كيلعب الفرقة، فهمتيني اخويا؟ يعني ما كاينش هذاك الجمهور ديالها راه ما عندها والو، حتى هي خص يكون عندها واحد الجمهور. لا حنا راه بغينا ترجع لنا الكره كي كانت في الاول، ما كرهناش حنا ترجع لنا هذيك الاتحاد تارودانت اللي كنا كنعرفوا في الاول، والترجي والفرق اللي نجيو la coupe، داكشي اللي كانوا تيبانوا في la coupe تاع رمضان، تتجلس في ال terrain تتستحلى، donc تيسالي الماتش تيبدا ال graissage. فاش اما اللي بغى الكره يمشي يتفرج في تشيلسي ولا الريال ولا البارسا، ولا المغرب ما فيهش كره، هذا هو.